السلام عليكم البنات، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة في العادة ان شاء الله. نبداو بالصلاة على الحبيب، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. ما تنساوش كامل ان شاء الله تصليو على الحبيب les commentaires. كما تشوفوا ان شاء الله غنبداو بالعروض ديال كازيون 21 ماي، نهار الخميس ان شاء الله. جايب عروض كثيرة ومتنوعة بمناسبة العيد الكبير، الله يوصلنا ويوصلكم ليه بالصحة والسلامة ان شاء الله. نخليكم ان شاء الله مع العروض ديالو. جايبين هاد ال cuisinière هذا ديال الغاز، سواء الفرنو ولا سواء الفران. كما تشوفوا تيجي بالزجاجه ديالو مضبله، تيجي على هذا الشكل هذا، فيه 60 على 60 والعلو فيه 86 سنتيم وتيهز 60 لتر. هذا هو الشكل ديالو من الداخل، تيجي على هذا الشكل هذا، فيه جوج لاطات ديالو. الثمن ديالو 2390 درهم. من بين العروض ديال هذا الاسبوع هذا كاين عندنا هاد ال air fryer هذه، قلايه هوائية، تجي على هذا الشكل هذا. l'écran ديالها غيكون ان شاء الله tactile. السعة ديالها 10 لتر، يعني غيجيبوها كبيرة، والثمن ديالها 799 درهم، يعني 800 درهم. من بين اهم العروض ان شاء الله غيجيبوا هذا ال congélateur هذا اللي بزاف تيتسناه، هو يجيبوا هاد المرة بحجم كبير باللون ديالو gris، تقريبا غتكون فيه 290 لتر، وغيكون فيه 92 على 54 سنتيم، وغتكون فيه واحد الزجاجة من الفوق كما تتشوفوا تتحرك سكة، وفيه garantie عام، وهو اقتصادي، فيه A2+، والثمن ديالو 2190. وكاين حتى هاد les boîtes هادو، غيجيبوا ثلاثة ديال البواطات هما ديال البلاستيك، كما تتشوفوا الغلاقات ديالهم تيكونوا من البلاستيك حتى هما، فيهم ثلاثة ديال الاحجام، 5 لتر الكبير، الوسطاني 3 لتر، والصغير 2 لتر، وغيجيبوهم في الالوان. الثمن ديالهم 45 درهم، وعندهم واحد ال bol صغير من الفوق. وغيجيبوا حتى هاد الشباكي هادو ديال البلاستيك تيتجمعوا، هادو عمليين اللي عندهم كوزينه صغيرة ولا ضيقه، يعني تيتجمعوا ما تياخذوش espace. الثمن ديالهم 16 درهم. غيجيبوا حتى هاد الحوض هذا ولا بانيو، المهم كل واحد كيما بغا يسميه، تيجي على هذا الشكل حتى هو تيتجمع، تيجي بحال هكا، ولا يجيبوا خو بحال نفس الشكل ولكن غيكون مثقب بحال هكا، يعني تاخديهم بجوج ولا تاخدي واحد فيهم اللي بغيتي. الثمن ديالهم 28 درهم. كما تشوفوا العبر ديالهم فيه 35 سنتيم. وايضا غيجيبوا هاد البانيو هذا ديال البلاستيك transparent، كما تتشوفوا ما كبيرش بزاف ما صغيرش، الثمن ديالو 8 دراهم. كما تتشوفوا فيه 25 سنتيم. ويجيبوا هاد الحكاك هادو ديال العطريه، قريعات ديال العطريه ديال البزار والملحه، ديال الملحة والكمون عفوا. المهم كل واحد يدير فيهم اللي بغا، غير يكون العلاقة ديالهم هاد المرة ديال inox ماشي بلاستيك. الثمن ديالهم 4 دراهم. بين العروض اللي تيتسناوهم بزاف ديال البنات كاينه هاد la vaisselle هادي، تجي زوينة الصراحة. انا هادي خديتها نصيحة مني، زعما الصراحة خدمات لي زوينة، عملية، تتعاون في الكوزينة بزاف. خديتها نيت من كازيون. المهم عندنا فيها هذيك الشبكة هذيك ديال المعالق، فيها 4 ديال les programmes، ودرجة الحرارة باش تخدم تتوصل حتى ل 65 درجه الحرارة، وجايبينها ب 2000 درهم. فيها garantie ديال عام، فيها 60 سنتيم على 85. كاينه هاد البواطه هذه ديال البلاستيك، فيها الغلاقه ديالها كما تتشوفوا، تتهز تقريبا 10 لتر، الثمن ديالها 25 درهم. كما تتشوفوا فيها تقريبا 36 سنتيم. جايبين جوج مجموعات من هاد ال papier هذا، papier cuisine ديال ال air fryer. هاد المجموعة هذه دايرة 13 درهم، فيها تقريبا 50 بياسه، وهاد المجموعة الثانية صغيرة شوية فيها 10، فيها تقريبا الثمن ديالها 11 درهم، فيها حتى هي 50 بياسه. نخليكم مع العروض ديال المواد الغذائية، ونتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.